أعزائي مشاهدي قناة حلاب وتسمين ديري أم بيف على اليوتيوب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة زي ما وعدناكم هنستكمل الموضوع المهم جدا واللي بيهم جميع المربين وجميع المزارع وحتى الفلاح البسيط، وهو البدائل الغير تقليدية للأعلاف التقليدية. اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت عن البانيكام، عرفنا ازاي نزرع البانيكام، عرفنا القيمة الغذائية للبانيكام بتتوقف على ايه، وعرفنا نزرعه ازاي عشان ناخد اعلى قيمة غذائية من البانيكام، وعرفنا ندخله في علائق الحلاب والتسمين علشان نكسب كتير وعلشان نوفر في ثمن العلف. النهارده بنفس الطريقة هنكلمكم عن الازولا. الازولا اللي هي فعلا اعجاز حقيقي في بدائل الغير تقليدية للأعلاف. الأزولا نبات سرخسي بسيط بيعيش على المية، مش عايز تربة. الأزولا بيحتوي على 20 ل 35% من البروتين الخام. إنتاجه بيتضاعف في فترة بسيطة لا تتعدى الأربع أيام. الأزولا من الزراعات الغير تقليدية اللي ممكن نحملها على الزراعات التقليدية زي الرز، وطبعا لما نحملها على الرز بتوفر 50% من السماد الازوتي اللي محتاج الرز، لانها بتثبت النيتروجين الجوي وبتعمل سماد ازوتي بينفعها وبينفع النبات المحمل عليه. خليكم معانا علشان نعرف كل حاجة عن الازولا. اهلا وسهلا بحضراتكم. ايه هي الازولا؟ الأزولا هي نبات سرخسي بسيط بيعيش على أسطح المياه الراكدة، ومن نباتات ذوات أشباه الجذور. بيعيش طافيا على أسطح المياه الراكدة، ما بيعيش لوحده، بيعيش مع طحلب عيشة تكافلية، يعني ما بيعيشوش إلا مع بعض. والطحلب ده اسمه على اسم الأزولا، اسمه أنابينا أزولا. الأزولا له القدرة على تثبيت النيتروجين الجوي للحصول على السماد الأزوتي اللي هو محتاجه. بالعكس بينتج ضعف السماد الأزوتي اللي هو محتاجه، بحيث لو احنا حملناه على الزراعات التقليدية زي الرز بنوفر 50% من السماد الأزوتي، اليوريا أو نترات للرز، علشان الأزولا بينتجها. الأزولا طبعا بيستخدم في أعلاف الدواجن، أعلاف الأرانب، بنسبة تصل إلى 40 و50% بكفاءة عالية جدا، بزيادة في الإنتاج ومن غير ما يأثر إلا على إنه ينزل السعر، يعني يوفر معانا. طبعا الأزولا بتستخدم في أعلاف المواشي بنسبة توصل إلى 30% من المادة الجافة للأعلاف المركزة اللي احنا بنأكلها للمواشي حلاب وتسمين. وفي حالات التربية ممكن نزود الأزولا ونوصلها لغاية 50% من المركزات اللي محتاجها حيوان التربية اللي هو النامي أو اللي ما بينتجش لحم أو لبن. طبعا الأزولا له القدرة على التضاعف بطريقة سريعة جدا في 3 إلى 4 أيام على الأكثر، زي ما هنعرف في زراعته وإنتاجه. الأزولا تحتوي على بعض المركبات طبيعيا المضادة للأعشاب والمضادة للحشرات اللي بتلتهم بأديات الأزولا. بعد ما عرفنا الأزولا، تعالوا بينا نعرف ازاي نزرع الأزولا. الأزولا بتزرع ببساطة جدا، ما بتحتاجش لتربة زراعية. بيتم عمل أحواض للأزولا بمساحة من 8 إلى 10 أمتار مربعة بعمق 15 سنتي، وبتمطن بالبلاستيك أو الميكا لمنع تسرب المياه، لأن الأزولا حساسة جدا للجفاف أو نقص المياه. المياه بيأثر على نموها وممكن تموت لو احنا ما خدناش بالنا نتيجة الرش. علشان كده بنبطن الأحواض بالميكا أو البلاستيك. بنلقح بدايات الأزولا في الأحواض، بدايات الأزولا اللي هي هتنمو بعد كده وتدينا إنتاج بواقع 200 جرام لكل متر مربع من الأحواض. وال 200 جرام دول خلال شهر بيتضاعفوا إلى 15 كيلو جرام من الأزولا، علشان نعرف إزاي إنتاج الأزولا غزير جدا
ومفيدة جدا. طبعا اتفقنا ان الازوله لا تحتاج الى التسميد الازوتي، لان الازوله لها القدره على تثبيت النيتروجين الجوي وتخليق السماد الازوتي اللي هي محتاجاه. بالعكس، وكمان بتخلق سماد ازوتي للزرع اللي هي محمله عليه، الزراعه التقليديه اللي هي زي الرز اللي بيبقى فيه المياه راكده. طبعا بتلقح الاحواض بسماد السوبر فوسفات بمعدل 12 جرام 12 جرام لكل حوض، اللي هو 8 ل 10 متر مربع كل 15 يوم. يجب تجنب سخونة مياه الأحواض اللي مزروع فيها الأزولة، لأن الأزولة حساسة جدا، ففي شهور الصيف بيتم تصريف المياه الساخنة اللي مزروع فيها الأزولة واستبدالها بمياه باردة علشان نحافظ على إنتاجية الأزولة وعلشان نحافظ على نمو والقيمة الغذائية للأزولة. طبعا الأحواض لازم نضبط درجة الحموضة بتاعتها عند 8 درجات، يعني بيئة قلوية. الأزولة بتحتاج من مياه البحر أو مياه المالحة بنسبة من 31% إلى 33%. لو زادت الملوحة عن كده بتموت الأزولة أو بيعوق إنتاجها ونموها. ويمكن استخدام في بداية تلقيح الأزولة ببادئات الأزولة علشان نحافظ عليها من الحشرات، نستخدم كربو مونوران كمبيد حشري علشان يقتل الحشرات اللي بتتغذى على بادئات الأزولة، وعلشان ما يمنعش نمو الأزولة وإنتاجها الوفير أو يقلل من إنتاجها أو يموتها خالص، وده كلنا طبعا في غنى عنه. عرفنا يعني ايه الأزولة وزرعنا الأزولة، دلوقتي جه الدور علشان نعرف إنتاج الأزولة. طبعا إنتاج الأزولة، الفدان الواحد بينتج طن لطن وربع أزولة في اليوم، طن لطن وربع أزولة في اليوم، يعني حوالي 30 إلى 35 طن من الأزولة شهريا. طبعا ده إنتاج وفير جدا وخيالي جدا، مع نسبة بروتين اللي اتفقنا عليها من 20 إلى 35% من البروتين الخام، واللي هنتكلم عليه لما هنتكلم إزاي نستخدم الأزولة في تغذية المواشي. طبعا الأزولة بتزرع مرة واحدة في العمر، وبتكاليف تأسيسها اللي هو تأسيس الأحواض الخرسانية والميكا، وبعد كده بتنتج طول العمر إن شاء الله لو تمسكنا بشروط نجاح زراعة الأزولة اللي اتكلمنا عليها لما اتكلمنا على زراعة الأزولة. طبعا لو جينا نقارن الأزولة بمحصول احنا بنغذي بيه المواشي دايما ومشهور جدا اللي هو البرسيم، هنلاقي ان انتاج الأزولة في الشهر للفدان 35 طن أزولة، في حين انتاج البرسيم في الشهر 3 طن أزولة. البرسيم بيكلف زراعة وتسميد وخدمة الأرض وسماد أزوتي. الأزولة لا تحتاج السماد الأزوتي ولا تحتاج إلى خدمة إلا خدمات التأسيس اللي احنا عملناها في الأول خالص في الأحواض علشان نزرع الأزولة. بنخدم الأزولة بنكلفها مرة واحدة وبتدينا إنتاج طول العمر طول ما احنا بنزرعها بكفاءة وبشروط نجاح زراعة الأزولة ورفع قيمتها الغذائية لاستخدامها في أعلاف المواشي. مش كده وبس، لا احنا ممكن كمان نزرع الأزولة في أماكن غير تقليدية زي فوق أسطح المنازل في أوعية للبولي إيثيلين، ونستخدمه طبعا في تغذية الدواجن والمواشي. بينتج الهكتار الواحد من الأزولة يعني 2.4 فدان 6 إلى 8 طن من المادة الجافة من الأزولة شهريا، والستة إلى 8 طن من المادة الجافة للأزولة شهريا بيحتووا على 450 إلى 750 كيلو جرام من البروتين الخام
البروتين الخام الغني اللي هنتكلم عليه لما نيجي اقول لكم ازاي هنستخدم الازوله في اعلاف المواشي. طيب، هل الازوله قيمتها الغذائيه ثابته في جميع الاحوال او من جميع المصادر؟ الجواب هو بالطبع لا، تختلف القيمه الغذائيه للازوله حسب طريقه الزراعه وحسب الخدمه وحسب وقت الحصاد. يعني ينصح بحصاد الازوله للتغذيه عليها في موعد لا يتعدى 20 يوم. ليه؟ علشان نضمن الازوله 3 حاجات، وهي انها تكون طريه، تكون عصاريه جاذبه للحيوان انه ياكلها، وتكون قليله الالياف، وتكون غنيه في البروتين، لان كلما زاد النضوج كلما قل البروتين وزادت الالياف، وبكده تكون قلت القيمه الغذائيه للازوله. لو جينا نقارن الازوله برده القمح او النخاله هنلاقي ان الازوله بتتفوق على النخاله او الرده بتاعه القمح في البروتين وفي الدهن، وكمان في قله الالياف. قله الالياف دي ميزه للازوله عن النخاله او رده القمح. لكن الازوله زي ما اتفقنا بتختلف في قيمتها الغذائيه حسب طريقه الزراعه وطريقه الحصاد والخدمه ووقت التغذيه عليها. طبعا الازوله بتحتوي على محتوى ممتاز من الاحماض الامينيه الاساسيه، ما عدا البروتين قليل الغير مهضوم، هو قليل، وطبعا بنعوضه من مصدر تاني للبروتين للمواشي. لان زي ما اتفقنا دايما وبنقول دايما ان احنا لازم ننوع مصادر البروتين للحيوان، علشان البروفايل بتاع الاحماض الامينيه بيختلف من خامه الى خامه اخرى، علشان نوصل للحيوان احتياجاته من البروتين ومن بروفايل الاحماض الامينيه اللي هو محتاجها بالظبط. فالباي باس بروتين او البروتين الغير مهضوم في الكرش، واللي هو مهم جدا في الانتاج وفي صحه الحيوان، طبعا بنعوضه من خامات تانية غنيه بالباي باس بروتين. طبعا حسب نضوج النبات الازوله بتحتوي على 11% الياف، محتوى قليل من الالياف سهله الهضم. المحتوى ده بيزيد طبعا وبيوصل ل 15-17% لو تاخرنا في الحصاد عن 20 يوم من عمر الازوله، وتزيد النسبه بزياده نضوج النبات، واي نبات مش الازوله بس زي ما اتفقنا. طيب، لو كنا نتكلم عن الازوله كغذاء للمقترات في علائق التسمين والحلاب، ايه القيمه الغذائيه ولا ايه الفايده اللي هتعود علينا من الازوله غذائيا؟ طبعا زي ما اتفقنا بتحتوي الازوله على البروتين الخام عالي الجوده والشامل على الاحماض الامينيه الاساسيه وخصوصا الليسين، وتحتوي الازوله على من 20 ل 40 او 35% من الماده الجافه الماكوله بروتين خام. طبعا الازوله غنيه بالبروتين الخام والاحماض الامينيه الاساسيه. طبعا تحتوي الازوله على الياف 11%، ودي ميزه انها لا تحتوي على كميه الياف كثيره. علشان تزيد قيمتها الغذائيه تحتوي الازوله على 11% من الالياف. طبعا بدي بتزيد بزياده نضج وعمر النبات. يعني لو جمعنا الازوله عند 20 يوم من الزراعه بتحتوي على 11% من الالياف ومحتوى عالي من البروتين اللي هو بيحتوي على الاحماض الاساسيه اللي محتاجها الحيوان، واللي موجوده في
الخامات الاعتيادية أو التقليدية للأعلاف زي فول الصويا، واللي طبعا غالي جدا وبيقلل مكسبنا، وممكن لو استخدمناه استخدام سيء يعدم مكسبنا خالص ويخسرنا ويعمل لنا مشاكل كبيرة. في ميزة كبيرة جدا بتحتويها الأزولة، وهي إنها تحتوي على محفزات النمو أو جروس بروموتو، وده اللي بيفسر إن إضافة الأزولة على الأعلاف وكبديل ب 30% للأعلاف التقليدية بيزود معدل التحويل بنسبة 15 ل 20%. بيزود معدل التحويل بنسبة 15 ل 20% بسبب الجروس بروموتورز أو محفزات النمو اللي موجودة طبيعيا في الأزولة. الأزولة بتحتوي على كمية عالية جدا من الفيتامينات، فيتامين أ وفيتامين د، وبتحتوي على الكاروتين، وبتحتوي على فيتامين ب 12 وجميع الأملاح المعدنية الأساسية. طبعا ميزة تانية من مميزات الأزولة إن هي تحتوي على مضادات الأكسدة ومضادات السرطان، يعني تحتوي كمان الأزولة على مركبات طبية تعالج العديد من الأمراض، وفيها حاجة وميزة كبيرة جدا، وإن الأزولة تحتوي على روافع للمناعة طبيعية بتزود مناعة الحيوان، وبتخلي الحيوان اللي بيتغذى على الأزولة دايما صحته كويسة وإنتاجه عالي. طبعا الأزولة بتحتوي على كميات كبيرة من الكالسيوم، كميات كبيرة من الكالسيوم والأملاح المعدنية كالحديد والنحاس، وده طبعا بيقلل تكلفة العلائق للحلاب والتسمين والتربية بنسبة كبيرة جدا من إضافات الأعلاف اللي احنا بنحط البريمكسات اللي فيها الأملاح المعدنية والفيتامينات. ده كله بيقل مع استخدامنا للأزولة. قد إيه الأزولة فعلا معجزة من معجزات البدائل الغير تقليدية للأعلاف، إزاي هي موفرة جدا، وإزاي قيمتها الغذائية عالية جدا، وإزاي نعرف نستغلها علشان ندخلها في علائق الحلاب والتسمين عشان نزود إنتاجنا وتحافظ على فلوسنا. بعد ما عرفنا ايه هي الأزولة، وعرفنا نزرع الأزولة، وعرفنا القيمة الغذائية للأزولة، وعرفنا العوامل اللي بتأثر على القيمة الغذائية للأزولة، باقي ان احنا نعرف ازاي نستخدم الأزولة في علائق المقطرات حلاب وتسمين وتربية. ازاي نستخدمها وازاي ندخلها في العلائق علشان نضمن قيمتها الغذائية، نضمن التوفير في سعر العلائق، ونضمن زيادة الإنتاج. طبعا ممكن نستبدل الأزولة بنسبة 25% من الأعلاف المركزة التقليدية زي الصويا والأكساب اللي سعرهم دايما في السماء، هنستبدلهم بالأزولة اللي سعرها رخيص وقيمتها الغذائية عالية جدا، على شرط ان احنا نعمل اتزان للعليقة ونوصل للحيوان الاحتياجات الفعلية من المواد الغذائية. لان التغذية العشوائية حتى لو الأزولة رخيصة، حتى لو الأزولة قيمتها الغذائية عالية جدا، لو استخدمناها غلط هتدي نتائج سلبية، ومش هتدينا النتائج المرجوة منها، ولا هتكسبنا ولا هتوفر لنا في أسعار العلائق. يبقى نستبدل 25% من الأعلاف المركزة التقليدية غالية الثمن بالأزولة، وده مقابله إيه؟ مقابله زيادة من 15 إلى 20% في الإنتاج اللبن واللحم. مش بس كده، لا، زيادة كمان في جودة الإنتاج اللبن واللحم حسب ما أثبتت الدراسات والأبحاث العلمية. طيب، على أسوأ الأحوال أنا استبدلت 25% أزولة ب 25% من الأعلاف التقليدية المركزة غالية الثمن زي الصويا والأكساب، وما زادش اللبن. حتى لو ما زادش اللبن فأنا وفرت 20% من تكاليف
التغذية بتوفير 25% من الأعلاف التقليدية غالية الثمن زي الصويا والأكساب. لكن أنا بطمنك إن الإنتاج لازم هيزيد بنسبة 15 إلى 20%. طبعا بندخل الأزولة في علائق الحلاب والتسمين على حساب احتياجات الحيوان وعلى حساب القيمة الغذائية الفعلية للأزولة. يعني زي ما قلنا مع البانيكام هنقول مع الأزولة وهنقول مع كل الخامات، لازم قبل ما أدخل أي خامة في علائق الحلاب والتسمين لازم أعمل لها تحليل كيميائي علشان أقف على القيمة الغذائية الفعلية ليها، علشان أركب العليقة وأوصل لعليقة متزنة رخيصة تدي إنتاج وفير. لازم أحلل الأزولة كل ما أجي أستخدم الأزولة، كل ما أحصد لازم أحلل الأزولة علشان أقف على القيمة الغذائية الفعلية للأزولة وأعرف أوزن العليقة، لأن تغذية المقطرات هي محصلة. يعني مش الأزولة لوحدها ولا الصويا لوحدها ولا الذرة لوحدها ولا البرسيم لوحده، لا دي محصلة كل الحاجات دي اللي بتوصل للحيوان احتياجاته من البروتين والطاقة والألياف والفيتامينات والأملاح المعدنية علشان يدي أعلى إنتاج بأقل تكاليف. وده الفن الراقي للتغذية، وبيسموا التغذية دي من الفنون الجميلة. الأزولة قلنا تحتوي على الأحماض الأمينية الأساسية وغنية جدا فيها، ما عدا إنها إلى حد ما فقيرة في الأحماض الأمينية اللي هي بنسميها البايباس بروتين، أو اللي بتتخطى الهضم في الميكروبي في الكرش وبيهضمها الحيوان، واللي أساسية جدا في الإنتاج وفي صحة الحيوان وفي التناسل. ولو قلت تعمل لنا مشكلة في الإنتاج ومشكلة في صحة الحيوان ومشكلة في مناعة الحيوان ومشكلة في خصوبة الحيوان. علشان كده لازم نعوض البايباس بروتين من مصادر أخرى للبروتين غير الأزولة. زي ما اتفقنا لما نيجي نغذي المقطرات سواء حلاب أو تسمين أو جنية أو تربية لازم ننوع مصادر البروتين علشان نوصل للحيوان الصورة أو البروفايل الأحماض الأمينية المحتاجها لأعلى إنتاج بأقل التكاليف. طبعا الميزة الكبيرة جدا للأزولة إنها بتحتوي على محفزات النمو الجروس بروموتور، وكمان منشطات المناعة أو الاميون ستيمولانت. دي ميزة غذائية كبيرة جدا ومعجزة موجودة في الأزولة، بتساعد على زيادة معدلات التحويل، وده اللي تم إثباته بالفعل. أنا ما بقولكوش كلام مجرد أو كلام مساطب، لا أنا بقول لكم إن الأبحاث العلمية أثبتت بالفعل إن استبدال الأزولة ب 25% على أساس المادة الجافة من الأعلاف المركزة التقليدية بيزود إنتاج اللبن ب 15 إلى 20%. أعزائي المشاهدين قناة حلاب وتسمين دير أند بيف على اليوتيوب، زي ما عودناكم دائما المختصر المفيد. المختصر المفيد لازم نقول لكم الخلاصة بتاعة الحلقة بتاعة النهاردة للأزولة. الخلاصة في نقط مختصرة علشان ما ننساهاش كلنا. الأزولة صيحة جديدة عظيمة جديرة بالاهتمام والاستفادة، لأنها فعلا معجزة في التغذية وفي الطب وفي الزراعة. معجزة في التغذية باحتوائها على البروتينات الأحماض الأمينية الأساسية اللازمة للحيوان لإنتاج وفير من اللحم واللبن، وفي الطب عشان احتوائها على مواد كيميائية مضادة للسرطان ورفعة للمناعة ومحفزة للنمو أو جروس بروموتور. وفي الزراعة علشان قادرة على تثبيت النيتروجين الجوي وإنتاج السماد الازوتي ليها وللنبات اللي ممكن التقليدي اللي احنا ممكن نحمل الازولة عليه وهو الرز. طبعا
إنتاج الأزولة وفير جدا، يبلغ 10 أضعاف إنتاج البرسيم شهريا بدون تكاليف تقريبا إلا تكاليف تأسيس زراعة الأزولة من الأحماض والميكا والمية والسماد الفوسفاتي. ده كل التكاليف القليلة بتاعت زراعة الأزولة اللي بنعملها مرة واحدة في التأسيس، وبننتج أزولة إلى ما شاء الله لو إحنا شاطرين وعملنا الشروط اللي تنجح زراعة الأزولة وتضمن إن إحنا ناخد أزولة قيمتها الغذائية عالية جدا، توفر لنا في مصاريف تغذية الحيوان وتزود لنا في الإنتاج. طبعا الأزولة ممكن استبدالها بخامات علف تقليدية غالية الثمن زي الصويا والأكساب بنسبة 25% على أساس المادة الجافة، وده بيسبب زيادة في الإنتاج من 15 ل 20% من اللبن واللحم. ومش كده بس، لا، وزيادة جودة اللحوم والألبان والنمو المنتج باستخدام الأزولة في التغذية. طبعا قلنا الأزولة غني بالبروتينات الأساسية والأحماض الأمينية الأساسية، وده بنسبة كبيرة جدا على حساب المادة الجافة من 20 إلى 35%، ممكن يوصل 40% من البروتين الخام غالي عالي الجودة، واللي بنحل بيه محل الأعلاف التقليدية غالية الثمن زي الصويا اللي دايما سعرها عالي واللي احنا ما بنزرعهاش. والأزولة زراعتها سهلة جدا وفي أي مكان، وما بتحتاجش أرض زراعية وما بتحتاجش إن احنا نغير الخطة الزراعية. الأزولة غنية بالمحفزات النمو زي قلنا جروس بروموتور، وده اللي بيزود الانتاج من في التسمين وفي انتاج الالبان وحتى في علائق النمو او علائق النامي او علائق الحيوانات الانيه او الجنيه زي ما احنا بنقول. طبعا الزياده دي في الانتاج بتوصل ل 20%، مش زياده في الانتاج بس، زياده في الجوده كمان. الازوله غنيه بالاملاح المعدنيه كالكالسيوم والفوسفور بنسبه متوازنه، كالحديد والنحاس بنسبه متوازنه، لذلك فهي معجزه فعلا في توفير تكاليف التغذيه بتوفير اضافات الاعلاف الغاليه جدا واللي الجرام منها بالشيء الفلاني. الأزولة طبعا غنية برفعات المناعة immune stimulant اللي بتزود المناعة للحيوانات والطيور اللي بتتغذى عليها. الأزولة غنية جدا بالفيتامينات وذلك بتضمن إنتاج عالي، بتضمن صحة كويسة للحيوان، وبتضمن تناسليات كويسة لحيوان اللحم واللبن. الأزولة ما بتحتويش النشا إلا بنسبة ضئيلة جدا لا تتعدى 3%، ولكنها غنية بالطاقة. زي ما قلنا الكيلو جرام مادة جافة بيحتوي على 17 ميجا جول من الطاقة للحيوان، وعدم احتوائها على النشا بيقول إن ده مصدر طاقة آمن ما يعمل لناش حموضة في الحيوان ولا يعمل لنا مشاكل هضمية. أعزائي مشاهدي قناة حلاب وتسمين درع بيف على اليوتيوب، سعدنا جدا بصحبتكم، وفي نهاية الفيديو اللي إن شاء الله يبقى مفيد لحضراتكم وينفع في استغلال الأزولة البديل الرائع الغير تقليدي للأعلاف التقليدية في زيادة الإنتاج وتقليل التكاليف. عزيزي المربي، عزيزي صاحب المزرعة، عزيزي المختص بالتغذية، إذا أردت الربح من تغذية المقطرات أو حيوانات اللبن أو اللحم أو التربية فعليك بالمتخصصين في التغذية. ليه؟ لأن المتخصص هو اللي هيعرف يوظف إمكانياتك وخاماتك العلفية للحصول على أعلى إنتاج بأقل تكاليف. المتخصص اللي هيساعدك إن أنت ما تهدرش خامات العلف تديها الحيوان بزيادة فيسمن، أو تديله قليل فيقل إنتاجه ويضعف ويتأخر حمله. البدائل الرخيصة للأعلاف
عزيزي المشاهد، يستطيع المختص توظيفها بكفاءة شديدة، وهي سلاح ذو حدين. إذا استخدمتها غلط بتدي نتائج عكسية تماما، أو لو استخدمتها عشوائيا زي ما اتفقنا في الآخر وفي الأول، لازم الحيوان يأكل عليقة متزنة توصل له احتياجاته لأعلى إنتاج بأقل تكلفة وأحلى صحة للحيوان. في ناس كتير من المربين هيقول احنا لقينا أبهاتنا يعملوا كده واحنا مش هنغير اللي هم عملوه. اقول لهم ببساطة جدا، حضرتك زمان كان الناس قليلة وكان الخير بيكفيهم، وكان خامات العلف تقليدية وما كناش بنستورد خامات العلف الغالية جدا واللي بتتحكم فيها البورصة العالمية. فدلوقتي مش زي زمان، اما حضرتك تزود الانتاج وتزود الربح بالعلم، واما ترضى بالمعاناة والخسارة، او ترضى بأقل القليل من الربح اللي انت مفروض تكسبه. اخيرا، مقياس الربح في الانتاج الحيواني يا جماعة هو اللي مفروض تكسبه، مش اللي انت كسبته بالفعل. يعني انت لو عملت مشروع مفروض تكسب فيه 100 جنيه وانت كسبت 30 جنيه، انت كسبت 30 جنيه، انت خسرت 70 جنيه من المكسب اللي مفروض تكسبه، واللي مفروض هيخليك تحب الانتاج الحيواني سواء انتاج لبن او انتاج لحم. اعزائي مشاهدي قناه حلاب وتسمين، لو اول مره حضرتك بتتفرج على قناه حلاب وتسمين دير اند بيف على اليوتيوب، فارجو حضرتك الدعم، الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس عشان ياتيك كل فيديو جديد، ونشر القناه والفيديوهات ليستفيد اكبر عدد من منتجي ومربي الانتاج الحيواني في مصر والوطن العربي. ان شاء الله سعدت جدا بلقائكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.